السلام عليكم ورحمة الله. اليوم كنقدم لكم شقق في واحد l'immeuble R+3 تجاري. عندنا magasin تحت وعندنا ثلاثة الشقق، وحدة بالطابق الأول، وحدة بالطابق الثاني، وحدة بالطابق الثالث. بالنسبة لهاد الشقق، عندنا جوج ديال الشقق المساحة ديال 88 متر مربع، وعندنا شقة المساحة ديال 102 ديال المتر مربع. بالنسبة للثمن اللي عندنا في هاد الشقق كيختلف من شقة إلى أخرى. بخصوص الشقة اللي عندنا اللي كنصوروا لكم الآن، كتواجد بالطابق الثالث اللي مساحتها 88 متر مربع، الثمن ديالها كيبقى في حدود 60 مليون قابل للنقاش. والشقة الأخرى اللي نموذج بحالها، فوتوكوبي ديالها، في الطابق الثاني اللي حتى هي المساحة ديالها 88 متر مربع، كتبقى في الثمن ديال 64 مليون، وطبعا الثمن قابل للنقاش. بخصوص الشقة اللي عندنا في الطابق الأول اللي مساحتها 102 ديال المتر مربع، كتبقى بالثمن ديال 68 مليون، وطبعا الثمن حتى هو قابل للنقاش. بالنسبة للموقع فين جات، جات بتجزئة فجر النصر 2، مدينة حد السوالم. طبعا جات في الشارع double voie، يعني شارع ديال 30، شارع رئيسي اللي كاين في هذا lotissement. بالنسبة للدعم، عندنا الدعم ديال 7 ديال المليون اللي عندنا في هاد الشقق. دابا نعطيكم الترتيب ان شاء الله ديال هاد الشقه، ابتداء من الدروج والدخله ديال هاد l'immeuble. بالنسبة للدخله، الباب ديال تركيا blindé، ما شاء الله، اللهم بارك. بالنسبة للدروج، جاو على هاد الشكل هذا بالرخام وال passe-mano inox، اللهم بارك. على الدخلة وانت واقف عند الباب، هكذا الدخلة كيفاش دايره. عندنا هاد ال séjour هذا اللي ما شاء الله كبير. عندنا الغرفة الاولى هي هذه، ما شاء الله. بالنسبة للسقف ديالها على هذا الشكل. بالنسبة للارضيه كلها مخدومة على هذا الشكل، ما شاء الله، زليج 60 على 60 compacto. عندنا placard coulisse، جوج ديال البيبان ان شاء الله. بالنسبة ال séjour، ال séjour رجع على هذا الشكل، ما شاء الله. عندنا فيه تفريشه L، اللهم بارك. ال plafond ديالو جا بهذا الشكل، تبارك الرحمن. بالنسبة للحمام ديال les invités، هو هذا، حمام fini مزيان ورائع. عندنا فيه séparation بالزاج و l'inox. عندنا toilette suspendue. عندنا كيف ما كتشاهدوا زليج حتى للسقف، ال vasque والمرآة. تحياتي لكاع الناس اللي كيتبعوا الفيديوهات ديالنا، سواء الناس ديال الجالية المغربية او حتى الناس اللي مقيمين هنا في ارض الوطن. تحية خاصة لكاع الناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالنا. كاين بعض الناس كيقول لك كتجبد الناس ديال الجالية المغربيه. بصراحة اكثر ناس كيتواصلوا معنا واللي كيتبعوا الفيديوهات ديالنا، كاين فيهم ناس اللي ما باغينش يشريو ولكن كيبغيو غير يشوفوا العقار ديال بلادنا فين غادي، يعني فين يعني التقدم ديالو، فين غادي الامور كيفاش كتقدم، ما شاء الله. وصراحة يعني بدون مجاملة لهاد المقاولين صراحة اللي في هذه الارض السعيدة واللي في هذه المدينة السعيده، خصوصا المقاولين الشباب صراحه. كيعطيو واحد الاضافة في هذا الميدان ديال العقار ايجابيه. بالنسبة لهاد الشقة راه كيف قلنا فيها ثلاثة الغرف وصالون وجوج ديال الحمامات ومطبخ مجهز. بالنسبة للمطبخ هو هذا، ما شاء الله مطبخ رائع. عندنا التريو، بلاكارات راهما واصلين حتى للسقف، ما شاء الله. بالنسبة ل l'éclairage مخدوم بشكل رائع، اللهم بارك. عندنا فيه بالكون، ما شاء الله، صراحة صلاح ديزو الكلام. بالنسبة للغرفة ديال النوم، غرفة كبيرة ما شاء الله بالحمام ديالها هو هذا. عندنا فيه شرجم على حساب الإضاءة والتهوية، عندنا فيه بلاكار وعندنا فيه balcon، porte-fenêtre، placard كبير، ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة للصالون مساحة كبيرة وب finition ممتاز. إخوان، اللي بغى يتواصل معنا الأرقام ديالنا هي 07 66 78 30 12 أو 06 00 31 72 17. إخواني، إلى هنا نأتي على نهاية هذا العرض. نتمنى إن شاء الله نلقاكم في صحة جيدة ويكون عقار جديد بإذن الله. إلى اللقاء.